كاين شي وقات كي كتفيق ما كتحس بوالو، كيجيب لك عقلك حتى داك الصباح باقي ما طلع، بحال راك غارق في بحر sans décision. كتسمع غير صوت عقلك كيعاود نفس الاسئلة 1000 مرة. كل ما كتحاول تفهم كتزيد تغرق اكثر، بحال شي ضو بعيد كل شوية كيبان لك وكتحاول توصل ليه حتى كتسمع انت ما عندك قيمة، كلشي ضاع منك، علاش غادي تكمل كاع، ما غتقدرش. وديما ما كتحاول تسكتهم بصح عقلك فحال شي room كيتعاود فيها 1000 صوت في دقه واحدة. ثق بيا ماشي ساهل تعيش هادشي، وخاصة بلا سلاح، بلا رفيق معاك و sans arrêt، ديما نفس الحالة بلا حتى راحة، كل يوم نفس الفيلم ونفس النهايات، غير انت اللي داير عليك هادشي كله وكتجيش باغي تكمل. ولكن واحد اللحظة حتى كتسمع واحد الصوت صغير كيقول لك جرب مرة أخرى، أنا باقي عايش داخل منك، ديرها على ودي. راه ماشي ضروري يكون عندك سلاح ولا رفيق، المهم هو انت تعرف بلي انت كاين، وداك البرهوش اللي كان كيحلم شحال هادي باقي فيك، باقي عايش. ماشي كل نهار غيكون ساهل، بصح نهار ولا شهر ولا حتى عام صعيب ما كتعنيش حياة صعيبة. كل نجمة جديدة كتعطي chance جديدة وحياة جديدة. ما تستسلمش، ما تطيحش يدك، حتى لو انك بقيت غير انت اللي كتامن براسك، دير على ود راسك. كان معك ايوب.